السلام عليكم. واحد السلام. بغيت هذا واحد ال message للسيد بنكيران، رئيس الحكومة الغير محترم، من عند حارس السيارات. المهم السي بن كيران الغير محترم، تنبغيو نقولوا لك بلا نتايا صافي طفح الكيل، عيينا وصبرنا وشفنا اللي ما تشوفش. المهم ملي وليتي تقتل شعبك بالعصا ما بقى لنا حنا ما يتقال، ولهذا تنقولوا لك صافي راك تفرشتي. دابا نتايا وليتي داير السياسة ديال الميريكان. كيفاش ميريكان ديما تيكون عندها عدو؟ مثلا كان في 1991 وقبل كان الاتحاد السوفيتي، من الاتحاد السوفيتي جابت لينا العدو القاعدة، لدرجة تيقنا حتى في الاخر طلع بن لادن عايش في الباهاماس، من موراها داعش، من موراها شي حاجة اخرى غادي تكون، تقدر تكون كوريا الشمالية، فنزويلا، شي لعبه بحال هكا. المهم راه ما غيبعدوش على الشرق الاوسط. نتايا في المغرب تتلعبها على حدا جارك، مرة جالس تدابز نتا وشاباط. حنا راه ما تنكاليش على شاباط، بجوجكم بحال بحال باش تكونوا متفقين. نتايا تتقول شاباط كذا كذا، شاباط تيقول كذا كذا، جيتي نتايا بقيتي عندنا في الصباغه بالله راه انا راه ما جايش نتدابز مع المعاليك، ما الشي نتايا دخلتينا من هنايا. حنا راك عارف تقول المعلم ودوز شي حاجة اخرى راه ما يمكن ليكش، وما يمكن لكش تستغبى الشعب. الا كنت انا يلاه مكيف دابا جوان وتنقول لك هاد الهضرة، فما بالك الانسان اللي قاري وتياكل في العصا؟ واش انت حمق؟ ازير انت راه كانت عندك تجربه في السجون وهذيك. وبالمناسبة تنقولوا الله يرحم ماما اسيا، ثم الله يرحمها في رحمه الله. عندك تجربه في السجون وفي العصا وفي هذا الشيء ديال السياسة، وما تشوفش الناس مقهورين اعوام وسنين وهما تيقراو، وفي الاخر جات قدير عليهم العاب بهلوانيه. انت ما رئيس وزراء ما تستحمص. غنقول لك من هنا كنا متيقين ديك الملك تيحكم، بن كيران تيخدم. لا، دابا ولا شعار اخر، الملك راه تيحكم بغيتي ولا كرهتي، وبن كيران راه ولا تيخدمنا بحال شي خدمنا. وها هو العصا مرة تيعطي الاطباء قتله ديال العصا. واش الطبيب تياكل العصا باش يعيب؟ ايوا الروسي نشر واحد جا عندو تحرش بوحده ضربو، حتى حنا غادي يولي بحال هكاك الطبيب الا كلا العصا حتى هو غيولي يضرب. ايوا تخيلوا دابا الاستاذ، استاذ واكل العصا، يوم ما بقاش يضرب حتى هو بالعصا. ايوا حنا ولينا رجعنا للعصر الجاهلية. زير السي بن كيران، زير مع الاطباء، زير مع الاساتذة، غدا ولا بعدو غادي يخرجوا لك المهندسين. وفين غادي بات السياسة؟ انت ما تعرفها تزيد زيد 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 فاش وزيدنا في الخدمة. عباد الله انا ما باغي والو، انا تا غنتلاقى مع المعلم وعاد غيدبر عليا ديك اللعبة، ما غنطلب من عندك انت حتى لعبه. جامع وطاوي وطالع الجبل، بمعنى ما عندي حتى ورقة غنقدمها لك، مخاطر la carte تيبغي الملك. نتايا ما عندك ما تصلح ليا، ما صالح ليك ما والو، ابعد مني. ولكن سوانا مع عباد الله. غدا كي قلت لك غيخرجوا لنا المهندس، غدا غيخرجوا لك شي لعبه اخرى، غدا غيخرجوا لك شي اطر وحدين اخرين. واش ديما انت غتبقى بالعصا؟ وراه بزاف، وراه عيقتي، وما تبقاش دوزنا من هنا من هنا. وقلنا لك راه دخلتينا بديال انا راه ما جيتش نتابز مع الملك، وانا هذيك والثورة والربيع ديال العربي ولا الربيع الغربي، داكشي راه ما عندناش معاه اصلا جملة وتفصيله. ولكن حنا راه باغيين نخدمو على القليلة. دوك الناس اللي تيخدمو راه كل واحد تماك عنده عائلة تتسناه، كل واحد مقهور، الشعب مقهور، قهرتيهم ابن كيران الغير محترم. وصافي مبقيتش نحترمك، ما استحمص من اليوم وجبد. الله يا ودي كنا تنسمعو بنادم تيعايرك تنقولو الله هذا مالو، الساعة نتايا والو، انت حاقر على هاديك مخلي جوج فرانك وجهها داير كي ال carcasse ديال الاركاط الاخرى 22 ساعة ما حشماتش، 22 ساعة. انا تنخدم حارس سيارات حدا مدرسة ميريكان، تنجي مع 7 الصباح. وتنمشي مع 7 د العشية، يعني 12 ساعة. ما تيبقى حتى واحد، لا اصحاب الوزاره، لا اصحاب البوليس، لا اصحاب ال gendarmes، ما تيبقى حتى واحد. وانت فين تتخدمي؟ تتخدمي ناعسه، وقيلا انت راه تتخدمي وتتمارسي الحب كاع. ديريها ليها، مالها يوقع الحبس. ماما اسيا مشات، ماشي مشكل، واخا تا هو غيبقى في جهنم. المهم بن كيران زير، ما تتهضرش مع مول 32 22 مليون او 22 مليار كاع باش يجي مليون، الله يخلي جهه. ولكن نتايا حاقر عندنا حنايا الشعب. ونزيدك الكلمة الاخرى، دابا انت ملي تتحلف علينا تتقول لينا والله من نبدل هاد القانون، انا تنقول لك والله السي بن كيران غير المحترم يحتاج تبدل القانون، لان القانون باش انت اللي تتصنعو. الشعب يريد كذا كذا، راه تيطبق ليه، لان الشعب هو اللي تيحكم في الحقيقه. وزير وزير ثم زير. الا كان الملك بدل الدستور 2011 وانتيا ما غاديش تصوم 3 ايام، وثيق بيا ولا زير معاك المعلم، ما تخممش، راك غادي تقلب وغادي تحنت وغتصوم 3 ايام. وهذه من عند حارس السيارات، يوجد في مخي افكار كلها تؤدي الى السجن. بن كيران ما صدقشيش، وهذه تنقول لك والله ثم والله تتبدل كلامك وغتصوم 3 ايام الى صمتيها اصلا. المهم الشعبية ديالك فقدتيها. الى اللقاء في الحلقة القادمة ان شاء الله مع غير محترم حارس السيارات.